في كارثه جايه على الكره المصريه. الصفحات اللي بتتابع المحترفين اللي بره مصر هتقفل تقريبا، لان بصراحه معظم محترفيننا فشلوا. تريزيجيه رجع الاهلي، مصطفى محمد بيعاني مع نانت وداخل على 28 سنه، واللي بنسبه كبيره السنه الجايه هيروح احد الدوريات العربيه، ومش هتفاجئ لو رجع تاني الدوري المصري. لا قول الاهلي. لا مش هقول الاهلي. ارجع الزمالك. نروح بقى لمحمد عبد المنعم اللي برضه فشل. لسه عندنا امل في محمد عبد المنعم، ولكنه مش لاقي لنفسه مكان في نيس، ومستوياته مع فريقه مش افضل حاجه، وبالتالي في كلام كتير ان منعم ممكن يرجع الاهلي تاني، وده شيء هيبقى محزن للحق. كده يبقى اتنين، صلاح ومرموش. هل ده كفايه عشان منتخب مصر ينافس منتخب زي السنغال؟ الاجابه لا، وبالتالي في رايي الحل يبدا من عند مدرب منتخب مصر. هتقول لي ايه علاقه مدرب منتخب مصر باحتراف اللعيبه؟ هقول لك سؤال حلو عشان كده هجاوب. لو مدرب منتخب مصر عمل زي ما كوبر كان بيعمل، وهو ان انا احاول اجيب اكبر قدر من المحترفين عندي في منتخب مصر، ده هيعمل حاجتين. الحاجه الاولى هيخلي لعيبه الدوري المصري عايزه تحترف باي طريقه عشان تلعب مع المنتخب، والحاجه الثانيه هي ان الدوري المصري اصلا هيحس بالتهديد وهيفقد قيمته، لان مفيش لعيبه منه كفايه بتروح منتخب مصر، وبالتالي يبدا الاعلام يسخن ويبتدي يتكلم هو احنا ليه ما عندناش مواهب في مصر كفايه، بمعنى اصح في الدوري المصري. فنبتدي بقى نروح نتكلم في المشاكل الحقيقيه، وهي المدربين بتوع الناشئين والكوسه اللي بتحصل في الاختبارات، وناخد ده عشان مامه اللعيب حلوه، وناخد ده عشان امور شويه واحده من ده، والاهم من ده بيدفع وده لا. كل ده هيحصل لو مدرب منتخب مصر جايب محترفين اكتر من محليين. يا رب الفيديو ده يوصل لاي حد من مسؤولين منتخب مصر، لان عدد محترفينا بيقل واحنا فعلا في خطر. ما تنساش تعمل فولو ولايك، والاهم من ده دعم اخواتنا اللي بيعانوا اشد المعاناه. سلام.